السلام عليكم وسط هاد الاجواء وهاد النشاط وهاد الضحك. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. فيديو جديد بغيت نشارك معكم واحد ال groupe كان عندنا، وبغيت نشارك معكم الاجواء وهكا كيفاش داز واشنو درنا، مقتطفات وصافي. فيديو خفيف ظريف، قبلوا عليه وما تنساونيش من ال like ديالكم ومن التعاليق ديالكم. هنايا كان عندنا groupe غادي يجي 120 شخص اللي اقترح علينا الشاف، ودرنا les plats كيف هكا. درنا salade l'entrée اللي كانت عبارة على salade César، salade César المعروفة، ولكن كل واحد كيصاوبها بطريقته، كتجي زوينة وكتجي riche. الا بغيتو نشاركها معكم خليو لي في التعاليق ومرحبا نشاركها معكم، هي وال sauce César ديالها. المهم ال mise en place راه كتكون على يومين قبل، اللي كتغسل، اللي كيجي ال marché، اللي كتغسل، اللي كتقاد، تيبقى لنا ال dressage وشي حوايج اللي غيطيبوا تما. الغدا اولا ال plat principal كان عبارة على ال poulet rôti بواحد الطريقة farci عامر ومقطع، حتى هو الا بغيتوه قولوها ليا نشاركو معكم. والخضره اللي كانت variée sautée، وكذلك واحد الصوص اللي كيكون بواحد الطريقة خاصة ديال الشيف. هذا هو ال plat اللي درنا ليهم، كان بصراحة زوين بنين ولذيذ و riche، ممكن اننا نخدموه حتى في الدار. يعني هذا ال plat ممكن انكم ديروه حتى في الدار، او علاش لا الا كانوا جايين الناس تاخذوا هذه الفكرة وديروها. ال dessert كان عبارة على tarte citron بواحد الطريقة اللي جديدة في ال dressage، كي تنقولوا كل واحد كي كتكون عنده اللمسة ديالو، وال chef pâtissier هنايا دار اللمسة ديالو في ال dressage ديالها tarte citron اللي جات لذيذة ورائعة وبنينه بزاف. ها هي كيف كتشوفوها، حتى هي الا بغيتو نشاركها معكم قولوها ليا وكتبوها ليا في التعاليق، مرحبا والف مرحبا. المهم هنا راه كلشي خدام، la brigade ديال الكوزينة كاملة خدامه، اللي كيدريسي، اللي كيقاد، اللي كيطلع les plats، اللي كيعاون في شي حوايج. المهم كلشي كنتعاونوا يد وحده. كاين هاد tarte citron اللي كتكون بال meringue بال fraise طريفات باش كندريسو بها. المهم كتكون مشكلة ومنوعه وبال crumble. اللي ما بغاش هاد ال tarte citron درنا له يا panna cotta يا salade fruits، ودرنا ال forêt noire حتى هي يا بالنسبة للناس اللي ما بغاوش tarte citron. هذا هو الموني اللي كان اللي قدمنا اليوم، عبارة على entrée و plat وال dessert. كيف كتشوفوا هادو هما les plats، كنمشيو دقه دقه. اللي مهم هو l'organisation والعمل الجماعي، يد في يد باش كيتنجح اي حاجة. دازت الوقيته تاع الغدا زوينة، كلشي خدا داكشي كان bien organisé، les plats عجبوهم، كان كلشي زوين. وما نسيناش راسنا منين سالينا كلشي، كانت واحد الحصة ديال النشاط اللي حاولت نصور لكم منها واحد شوية مقتطفات حتى نتوما تعيشوا هاد الاجواء هادو. وخليت لكم الراحة ونخليكم مع هاد الموسيقى. يلا كلشي معاك عيش داكشي الزين وانت يا راجل مسكين تباني قلبك الحين ما عرفتيش ايش تاهي كلهم حزوني شفت ما في قلبي في الاخير رجع صغاري عيش داكشي الزين وانت يا راجل مسكين تباني قلبك الحين ما عرفتيش ايش تاهي كلهم حزوني شفت ما في قلبي اخر رجع صغاري اش تمشي الزين وانت يا راجل صغير. Les mains honneur tout le monde. Sur place. كلشي يدير فوق. Allez, sur place, les mains honneur tout le monde.